كمان أنا باسم المسيح، اسمحوا لي. ولد المسيح هللويا، ولد المسيح هللويا، ولد المسيح هللويا، ولد المسيح، ولد المسيح 5 مرات، مرة زيادة أكثر منك. هيدي ولادة المسيح، طفل المغارة، ميلاد المحبة، ميلاد العطاء، ميلاد السلام. نحن هالسنة غير كل سنة، نحن هالسنة التجدد، والمسيح بيقلنا على طول التجدد، تجدد العقل، تجدد القلب، تجدد الروح والبقاء. نحن إنسان معطائين، خلقنا معطائين، بنموت معطائين، وخاصة أولاد الدكوانة والمتنيين واللبنانيين، وخاصة اللي موجودين خارج الأراضي اللبنانية. قد إيه عم بيعملوا اللبنانيين؟ عم بيقولوا ما بدنا حرب، نعم للسلام، لا للحرب. حملة لبنان لا نريد الحرب، ما حدا بده حرب، كلنا بدنا السلام. كان هون بالشرق الأوسط، بكل العالم وكل أقطار العالم، ما حدا بده حرب. إن شاء الله بعم السلام على الجميع. بدي لكم شغلة، إن شاء الله بتكون سنة 2020 سنة خير علينا، 2024 سنة خير علينا وعليكم يا رب. أول شيء بالصحة والعافية. أنتم جيل، أنتم المستقبل. نحن موجودين هون، بكره مش موجودين. أنتم لكم المستقبل، استفيدوا، حبوا بعضكم، كونوا حد بعضكم، خدموا أهلكم، لتوقفوا بكره وقت تتجوزوا ولادكم يخدموكم. هيدي الحياة، هيدي العطاء، هيدي الحب، هيدي المسامحة، هيدي والأخوة، وهيدي لازم تكون على طول هي الرسالة. والرسالة دائما نحن بنسمعها من الإنجيل، من الكهنة. نحن بنسمع كلمة سيدنا يسوع المسيح وعم نطبقها قد ما فينا. يمكن الخورة أكثر منا، يمكن الرعاية أكثر منا، وليكن رعاية الدكوانة اللي هي أكبر رعية مارونية بالشرق الأوسط بالعالم. نرجع نقول لكم ولد المسيح هللويا، كل عيد وانتم بخير ويعطيكم العافية. وبشكر المنظمين، بشكر ليك شو عم يصير بوجهنا كمان. عاملين récital نحن نهار السبت ب 23 بكنيسة مانيوس الساعة 7:30. بتأمل وجودكم. كل يوم في عيد عنا بالدكوانة، والعيد وقت نشوف الضحكة على وجوهكم، والعطاء من عنا بسمة، غمرة، ضحكة. موضوع مش مادي، موضوع تخيل يوقف حد خيه الإنسان. هذا هو العطاء، هذه هي المحبة، هذه هي رسالة المسيحية. بتشكركم، ميرسي كلكم ذوق.